يا وسكنة في الجبال. غني غني، اعطاك الوقت، غني غني. يا مرحبا يا مرحبا بالرويجل، يا مرحبا. كعبة العظام تاع البريك وخبزتين باكيت، البلاد الكل بالصف، الكوشة بالصف، العظام بالصف، الخضرة بالصف. العباد عملت الفضح، والله عملت العار، العباد عملت العار. اسمعيني، خلينا نمشي نتكى ساعة شوي. خش بيك ديما هارب ديما هارب ديما هارب، انت وسع بالك شوية، ابقى معايا حتى دقيقة يا رسول الله. وين هارب؟ وين هارب؟ وين حشي باش نحكي معاك في الموضوع، وين نحبك تقعد بحذايا ضربتين وانت هارب ديما ماشي ديما ماشي. يا رسول الله، من اللي عرسنا لنهار بقيت بحذايا حتى درج. نعرفها مواضيعك، نعرفها. هاو فلت خويا عمل، هاو فلت خويا لوج على الدار، هاو فلت، وانتم مشاكلكم ما توفي. يزيني من فلت خوك ومن جرايرك الحرفة، يزيني. خلينا نمشي نربح نوب. قضيتك عندك، ايش تحب يا اخي؟ ايش تحب يا اخي؟ حاجتي بيك، ابقى لنا الساعة، ما تمشي ما تقوم الا ما انا نفضي اموري. لا لا لا، انا قعدت اسمع. هاي ها احكي، اتكلم، انا نسمع فيك. هاي الورقة. ورقة شنو هي؟ ورقة الحلو. حلو شنو؟ حلو العيد. حلو العيد؟ اي. يا اخي هبلتي يا امرأة انت. علاش باش نهبل؟ تو تدبعين، تو ثم حلو، ثم ناس مازالت تتعيط تو تتلهي بالحلو. ثم وسائل هو الحلو. اي مالا شنو باش نعمل؟ لا نقعد بلاش عيد السنة زاده. شنو الحالة؟ تقول لي الحلو في الحلو والحلو والحلو، يا انت البلاد داخله بعضها، الاقتصاد هابط، مو غادي روسيا يضربوا بها، السفينة من هكا غرقت في البحر، الجزائر معبيه بالمطر، والدنيا واكله بعضها، ونيا يعطينا الصحة ناكلوا في الحلو، يعطينا الصحة. كملت تو سايي، كملت؟ اي انا شنو مطلوب مني؟ شو مدخلني انا تحكي لي على روسيا ولا اوكرانيا ولا اللي هو ولا باش تعمل لي او الاقتصاد، شو مدخلني فيه يا اخي؟ انا اسمعيني، العام الجاي ولا هو جاي راس العام، اسمع نقول لك هذه ما فيهاش كلام المرة ذي، كل مرة وانت تسبب لي موضوع، كل عام وانت ما فماش حلو، كل مرة ما فماش، ليه المرة ذي وقفت الزنقة الهرب يا راجل؟ عملناه قلت لي راهو كورونا وقلنا مثال. اي ماش كورونا، نكذب عليك نكذب عليك. ليه ما قلتش تكذب، امورك تتصرف المرة ذي، الوت عملناه وقلت لي راني ما عنديش وسلكناها، زيد المرة ذي تزيد تقول لي راني ما عنديش زاد ما فماش، ومن خلاف النهار العوام اللي قبلها تقول لي رانا هنا معرسين جداد. انت بيد ايش تضربيني؟ ها ليه ما نضربكش؟ ليه عايشك؟ ليه عايشك؟ ليه امورك تصرف باي طريقه المرة هذيا، يلزم اللي قضية العيد ولازمني نعمل العيد، ما كانش والله ورحمة بابا ورحمة بابا الغالي ما نمشي نرجع لدار خويا فلت ما نخليها لك الدار واسعة وعريضه. الراجل حكاتها في نهار مشوم البنت نتاعك وباباك، الراجل حكاتها من اسمعي يا اخي انت بعقلك ولا بلاش؟ تو تحبي نتكلموا ولا نسكتوا؟ نتكلموا ولا نسكتوا؟ لا تكلم، هاني نسمع فيك. باه باش تعملي الحلو، الزيت ثم، الفارينه ثم، باش تعملي بس تخط على راسك. بالله سامحني، من الحوانيت الاخرين اللي قاعدين يقدوا في المخارق وفي الزليبي وفي المقروض، منين نجيبوا سامحني في الزيت وفي الفارينه؟ الله اعلم باش يعملوا فيهم يا اخي، سامحني يعملوا فيهم بالصابون الاخضر. ايه منين مش نجيب لك؟ منين مش نجيب الزيت والفارينه؟ حتى من اوكرانيا، امورك حاجة تهمك. شنو؟ امورك تحبي نمشي لاوكرانيا غادي باش يسكوني الروس بكرتوشه نسمح نبربش بجرة الحلو نتاع سيادتك. لا نحب الحلول سنة تعمل لي تصرف، تحب تمشي لاوكرانيا تمشي لفرنسا تجيبوا من تونس تجيبوا من الدبوات، تصرف ما يهمنيش فيك. يا والله كل مرة وانا صابره صابره صابره. هيا عاد خلينا نتكلموا معاك نهار نشوف، هو اخر تاكليناش بالحديد زاده. باهي برا تكلم. لا قدر الله الواحد تو كان يشدوا في يديه ترازيت وطرف سميد والله ما يعدوا هلا احتكار. يتعداو احتكار، يتعداو هالبوفردة، امورك انت تصرف السنة ماخذه. تو انت يظهر لك على الحلو؟ اظهر لي على الحلو يا سيدي، تو نجيب لك واكل مقروط. يا هاني تو نجيب لك واكل مقروط. نحب نقد وانا في داري وربي الكريم وحق ربي، اذا كان السنة ماكش باش تجيب لي قضية العيد ومانيش باش نعمل الحلو، والله العظيم ما نمشي لدار خويا فلت وما نخليها لك الدار واسعة وعريضه. مري لا تردك انت وياه. فلت عجيب عملت فيا فلت هذاك. علاش بيه خويا؟ هذاك سيدك اللي قال لك. سيدك كان مش هو راك ما تاخذنيش، راني مانيش مرتك. يسود ايامك، نشدها منك انت، نشدها من خوك، يا اخي كل رمضان منك ديت لي عيشتي انت وخوك، ما ترديهولي خوك، برا لا تربح ولا ترد. لطف لطف عليا، لطف يديك في راسك، بعد البلاد. لطف لطف لطف. اخويا وينك يا اخويا والله هالغيب، هاي اقعد اقعد اقعد. مرحبا. غادي لا تطل على نسيمك لا هو كيفاش، اقعد اقعد اخويا. وينك؟ يا مرحبا. وين؟ هبلت وينك ها يا قمقوم يا معلم؟ ها؟ الهدايا خويا الهدايا. قهوة كحلة من غير سكر، كحلة كحلة. انت مش شفت انا فلت وش بيك تسمع؟ وسع بالك. نهار منقوب منقوب اليوم ماني عارف من الصباح. فلت وسع بالك النهار كله وانت شاعل شاعل، ايش بيك تسمع؟ تحت لي قلبي. بالحرام نطلق، بالحرام ما نطلقها يا هي. ني ريت في الطلاق نمشي معك تطلق. طلقها. وسع بالك يا رجل، علاش باش تطلقها؟ هذه خلي طلقها، شنو يوسع بالك؟ اي علاش باش يطلقها؟ اخي خافت عليها، لا تزوالي ما عندها حد ولا ما عندها شمالي، شبيك ما عندك شمالي انت؟ ما الحكاية وما اللي هي؟ مشومه هي. ثم امراة تجي راجلها تقول له خذي حلول العيد. يا خسارة خسارة عليها، والله خسارة عليها. ثم واحدة تعملها؟ لا ما تعملهاش، هذا حديث تو. وسع بالك، ووقت هذا تاع حلو، وقت تاع حلو تو هذا باش تعمل ايه؟ مكرني الدم راني بكري رعشت. لطفا اخوي، انا على بليس، وسع بالك يا وخي. تستي بقى قلت يا اضربه وندخل الحبس. تدخل الحبس راجل، راك راجل عندي انت راجل، يا رب ان شاء الله يضربه ويدخل الحبس ان شاء الله. اخوي انت ماك زعيم، انت اول ربطيه عارفها ما تجي من جرتك انت. انا راني ليه شمت لك ليه؟ شو هذايا راني عرفته، انا زوز نسيب باش نجمع فيهم، العين اللي خذيت منها والعين اللي عطيتها. يا ودي شو عملت لك نيه تو كل نهار وانت تعرض علي، شو عملت لك نيه؟ ما عملت لي شيء. هاي المراة شعلتك جيت طحت عندي نيه؟ ايش بيك انت؟ تو واش نسالك نيه؟ ثم امراة تجي راجلها تقول له، ثم امراة جاوبيني انت. تقول راجلها ماني حلو تو. والله انا الحق بتاع ربي رواجلي ما قلتلوش اشري لي للعيد لحد شيء. ما يجيش الراعي ضربه بعض، ما تحط حتى شيء في مخك. والله الحلو عيد السنية ما عند خوك النقار، هاني نقولها لك لي وانت تعرفني يا فلك، كون كلمة معك تراجع وما تطلقش مرتك، ارجع لمرتك والحلو يجيك. هاي كل الحلو هي ما خلينا نكلمها المراة عاد ونرضيها ونجيب حذاك ولا تجيب حذانا ولا كيف؟ يا ودي نعيدوا هنا اللمة عائلية الناس كليك. اما انت من قبل مبرمج طيب حلو ولا مش مبرمج عاد؟ قول مبرمج، كنا نحكوا انا واختك وجيت حتى على مخي قلت لها تو كيفاش فلت وكذا، وهو مرته بطال ونهار الكل يستكع في الشوارع وما عنده حتى شيء، كيفاش نعمل؟ قلت لها الحلو خليها لين دخلت انت، تو دخلت انت كنا نحكوا عليك انت بالخير. قلت لك كي يخطب فيك قلت لك راهو راجل راهو راجل راهو راجل، والله زايد مع مسيبي لنقر، والله زايد مع مسيبي لنقر زايد. خلينا نطلب هذا فطوم ونقول لها.